هاي، انتي شو اسمك؟ انا ما بعرف اسمك، بس بالتأكيد فيني اقلك اسمي. انا اسمي جاكلين. بتعرفي كذبة الاول من نيسان، واحد نيسان؟ ايه، انا بعرف اني انا عملت اكبر خطوة حقيقية في حياتي في كذبة نيسان. ما بعرف، يمكن هي اجت بالصدفة، بس بتعرفي انه هيك يعني تلاقي حالك آم، امرأة بكامل زهوك واعتدادك بنفسك، بتلاقي حالك فجأة انك مهددة، انه حريتك، انه كرامتك، وجودك، شخصك، صورتك اللي هي ايد ع ايد، شعراتك القصار، شعراتك الطوال، فستانك القصير، فستانك الطويل، كله بيكون محط تساؤل واستغراب وحكم، وليش هيك وليش مو هيك. بتوصلي لمرحلة انك بواحد نيسان بتقولي goodbye. بتقوليها صحيح وانتي مدمعة وانتي بكيانة وانتي حزينة وانتي مو عارفة شو الخطوة التانية. بعد ما صفنتي حطيتي ايد على ايد ورجل على رجل، وقفتي وقلتي ايه، يكفي حاجة، بس خلص يكفي. طلعتي طلعتي عالضوء، طلعتي معك جنتاية صغيرة وقلب كبير وقامة تمشي فيها بفساتينك الطوال والقصار، بشعرك اللي بتلونيه وقت ما بدك، بتقصيه وقت ما بدك، بلسانك اللي بتحكي فيه وقت ما بدك، اللي بتقبلي فيه حبيبك وقت ما بدك، بصوتك اللي بتحكي فيه، بتقولي اللي بدك تقوليه وقت ما بدك، من غير ما تجرحي حدا، لأنه وقت ما بدك ما شي يجرح ولا شي يقلق، إلا إذا كان الطرف الآخر معني ومصاب وبيحس بأنه كل اللي قلتيه بيهدد سلامته، بيهدد استقراره، بيهدد حتى وجوده. وهيك من نيسان لنيسان لنيسان بتكوني عم تكبري، وعم تكبري بنظر نفسك، وعم تكبري بطريقة نظرتك للأشياء، نظرتك للكذبة بحد ذاتها، نظرتك للحقيقة، نظرتك للصراحة، للوجع، للألم، للحب، الحب، نظرتك للحب اللي انت عشتيه واللي انت قلتي حاجة، يكفي، بس خلص ما ضل حب.